اسمع محمد، الغراب لكحل وراه يقطع في الجبل. اسمع العياط، صبر معنا واحد دقيقة ونديرو البرطيه ديالك. من عند خونا وحبيبنا امنا عند محمد المصع. من عند محمد الصغير وكبرى وزيا خالد الجماعة الزينة كاع اللي حاضره معنا هنا بالطبع الحسن وفي خاطر الكلية تاع المجدوبي والكلية تاع الفاطمي. اسمع اسيدي، قال لك اللي يكسب يكسب الديزناف، واللي يخدم يخدم الخضرة، واللي يزرع يزرع الهندية، خاطر غاشي الزكاره وفي خاطر الحباب الزينين كاع اللي حاضرين هنا، كل واحد بالسميه ديالها، كاع jardin noir ما فيها ما نختار. الله يخلف الحباب الزينين في كل مضرب، خاطر عمي يوسف وليدته في خاطر السي عبد الحميد، الله يخلف الرجال الزينين من عند خونا وحبيبنا من عند محمد الصغير ومهدي محمد الصغير. الله يسخر والله يجعل كل شيء مبارك وسعود. وتبطل وتبكي الناس في سبب الفرقة، فالشده ينسب وفي الغرب ينتصر، ويا سعدات من اللي اداها مع رفاقه، اما الجاح كي حبت تبصل واش تدي الموت من الدار الخرقة. خاطر جمع الزينة وفي خاطر غاشي الزكاره من الكبير حتى للصغير ميمون والصديق دياله، يا في خاطر السيدي عبد الله، يا في خاطر السي محمد الصغير، وفي خاطر عمي مسعود، خاطر السي يوسف، في خاطر الزكاره على بالديزناف ا والديزناف دو والديزناف طلوع. ها سيدي ها وجمع الزينة كاع اللي حاضره هنا، خاطر العياط الكنية نتاع الفاطمي، وفي خاطر الكنية نتاع المجدوبي، او الكنية نتاع المنصوري، والكنية.